دونك هاد لا بوليتيك ستركتورال غادي نشوفوها في ان شابيتر ابري، ولكن اللي غنركزوا عليه بزاف في هاد الدرس هو لا بوليتيك كونجونكتورال و اكزاكتومون غنشوفوا شنو هي لا بوليتيك مونيتير وشنو هي لا بوليتيك بودجيتير. المهم في لا بارتي الاولى ديال لا بوليتيك ايكونوميك هو اننا نعرفوا كيف ما كنقولوا ان شكون كيدير لا بوليتيك ايكونوميك. لا بوليتيك ايكونوميك كديرها ليطا ولا الدوله، داكشي علاش غنعرفوا شنو هو لو رول ديال ليطا اللي كان شحال هادي وشنو هو لو رول ديال ليطا اللي هو دابا. باش نعرفوا ليفولوسيون ديال لو رول دو ليطا غنشوفوا جوج ديال لي كونسيبت. غادي نفكركم بواحد القضيه سهله بزاف. واش الدوله شحال هادي كانت كتعرف شي انفلاسيون؟ لا. واش الدوله شحال هادي كانت كتعرف شي حاجه سميتها الشوماج؟ لا. واش الدوله شحال هادي كانت كتحسب شي بالانس كوميرسيال ولا كتشوف لي زيكسبورطاسيون ولا لي زامبورطاسيون؟ لا. واش الدوله شحال هادي كانت كتعرف شي كروسونس ايكونوميك؟ لا. ولكن ليطا شحال هادي كانت كدير ثلاثه الحويجات. الحاجه الاولى سورتو اللي شفتوا الافلام المغربيه هو ان الحاكم كان كيصالح ما بين الناس، وهذا سيتي ان رول دو جوستيس، العداله. لو دوزيام رول هو ان الدوله كانت كتحافظ على السلامه ديال المواطنين ديالها، وهذا لو رول كان سميتو لا سيكوريتي. لو ترويزيام رول هو ان الدوله كانت كتدافع على الحدود ديالها، كتدافع على الحدود ديالها من الاستعمار بيان سور، وكان خصها انها تضم مناطق بزاف الحدود ديالها، وهذا سيتي ان رول دو ديفونس. دونك لا جوستيس، لا سيكوريتي، لا ديفونس، هادو ثلاثه ديال الادوار اللي نقدروا نقولوا ادوار دركيه. داكشي علاش الدور ديال ليطا شحال هادي كانت كتسمى ايتا جوندار. جو دي بيان لي زاني 1800 لي زاني 1900. ولكن دابا لو رول ديال ليطا دار ان ديفلوبمون تري امبورطون، ولينا كنهضروا على اون بو دير ليطا مودرن، l'État avec des rôles qui sont très développés. وهاد les rôles ce sont des rôles économiques et sociaux à la fois، يعني ادوار اجتماعيه وادوار اقتصاديه. داكشي علاش الدوله ديال دابا ولات دوله حديثه، سكون ابل ايتا بروفيدونس. ولو رول ديالها وي دابا ولا لانفلاسيون، وي ولا الشوماج، وي ولا لا ستابيليتي دو لا كونجونكتور ايكونوميك، يعني الحفاظ على الاستقرار ديال الظرفيه الاقتصاديه. هذا هو الفرق ما بين ليطا جوندارم وليطا بروفيدونس. في هاد لابارتي خصنا غير نفهموا مزيان الفرق ما بين هاد لي دو زيتا ونعرفوا الادوار ديالهم بجوج كيف ما شفنا دابا، حيت في ليكزامان كتكون اون كيسيون تيوريك. مثلا في داك الكيسيون ا مولتيبل شوا كيقدروا يقولوا لنا يهضروا لنا على ليطا جوندار ولا ليطا بروفيدونس، خصني نكون عارف كنفرق ما بين هاد لي دو نوسيون. الوغ بقات لينا اخر بارتي في لا بارتي الاولى ديال لا بوليتيك ايكونوميك، هما هاد لي 4 اوبجيكتيف كونجونكتوريل. كاين ان ايكونوميست اللي هضر عليهم بربعه، هضر عليهم في ان انسترومون، في ان اوتي سميتو لو كاري ماجيك. هاد ليكونوميست سميتو نيكولا كالدور. شنو قال هاد السي كالدور؟ قال هو ان الا بغينا نعرفوا ناخذوا فكره على الوضعيه الاقتصاديه ديال واحد الدوله، خصنا نعرفوا هاد 4 ديال الاهداف ولا هاد لي 4 اوبجيكتيف. شد هو هاد لي 4 اوبجيكتيف ودار لهم لا ريبريزونطاسيون في واحد لو كاري وسماه لو كاري ماجيك. علاش سماه ان كاري ماجيك؟ حيت تو سامبلومون ملي كنقولوا شي حاجه قريبه لا ماجي هي شي حاجه اللي سحريه، يعني الي فريمون لوان دو لا رياليتي، صعيب انها تحقق. علاش سي قدور سي كالدور قال ان صعيب انهم يتحققوا بربعه؟ حيت ما يمكنش شي دوله تهبط لانفلاسيون وتهبط الشوماج وتطلع لا كروسونس ايكونوميك وتقاد ليكيليبر ما بين لي زيكسبورطاسيون وليمبورطاسيون في دقه واحده. سي امبوسيبل. بحال اللي كتقول لي انا بغيت ندير ريجيم، بغيت نضعف وانت كتاكل فوت القياس، دونك كتلقى راسك باغي تاكل بزاف وباغي تضعف وهادو ما كيتلاقاوش. سي لا ميم شوز. يعني ليطا باش نعرفوا لا سيتوياسيون كونجونكتوريل ديالها يسيفي نشوفوا هاد الكاري ماجيك. كيفاش كيتريبريزونطا هاد الكاري ماجيك؟ الفوق كيكون عندنا لو طو دو كروسونس، معدل النمو الاقتصادي. ديما لو طو دو كروسونس عقلو كيكون الفوق، حيت هو اهم انديكاتور ايكونوميك، اهم مؤشر اقتصادي. حيت دابا بغينا نقارنوا ما بين الاقتصاد ديال دوله ودوله اون كومبار سولون لو طو دو كروسونس. دوزيام اوبجيكتيف اللي هو امبورطون واللي كيأثر عليه لو طو دو كروسونس، كل ما كان عندنا نمو اقتصادي طالع كل ما عندنا شوماج قليل. دونك هنا غيكون عندنا لو طو دو شوماج اللي كيكون حتى هو اون بورسونتاج. لو طو دو شوماج قد ما الناس كانوا خدامين بزاف، قد ما كيشريو اكثر،
قد ما كيدومونديو اكثر وهذا الشيء كيأثر لنا على معدل التضخم ولا لو طو دانفلاسيون. و بيان سور قد ما لي بري كيكونوا طالعين قد ما حنا كنصدروا قل وكنستوردوا اكثر، وهذا هو لو سولد كوميرسيال ولا الرصيد التجاري اللي كنحسبوه بالفرق ما بين الاكسبورتاسيون والامبورتاسيون. دونك سي لو سولد كوميرسيال اللي هو اكسبورتاسيون موان امبورتاسيون اون بورسونتاج دو بي بي، يعني كنقسموه على البي بي باش كنعرفوا البورسونتاج ديالو. كالدور قال كل ما لو كاري ماجيك كان كبير كل ما لا سيتوياسيون ايكونوميك كتكون بون. يعني هاد لو كاري اللي غيكون نورمالمون بهاد لا بارتي ولا بهاد لا فورم، كل ما كان لو كاري غران كل ما لا سيتوياسيون بون. داكشي علاش في لو طو دو كروسونس خصنا نبقاو غاديين طالعين و او ميم طون لو طو دو كروسونس كيتزاد، حيت هادشي هادي هي السيتوياسيون اللي هي مزيانه. داكشي علاش غنبداو لو زيرو من هنا 1 2 3 و 4. باغ كونطخ في لو طو دو شوماج خص لو طو دو شوماج ماشي يتزاد، خصو ينقص، وباش ينقص ما غنبداوش الزيرو من هنا، غنبداو من هنا 0 1 2 3 4. لو طو دانفلاسيون بحالو بحال لو طو دو شوماج حتى هو خصو ينقص، والزيرو غنبداو من هنا 1 2 3 4. اما السولد كوميرسيال يقدروا يكونوا لي زيكسبورتاسيون اكثر من لي زامبورتاسيون، ويقدروا يكونوا لي زامبورتاسيون اكثر من لي زيكسبورتاسيون. هذا هو لو كا ديال المغرب. المغرب شحال هادي الواردات ديالنا اكثر من الصادرات ديالنا، ما كنصدروش بزاف حيت ما كنصنعوش بزاف مالوغوزمون. دونك هنا كيكون عندنا لو سولد كوميرسيال اللي مره غيكونوا لي زيكسبورتاسيون اكثر من لي زامبورتاسيون، ومره غيكونوا عندنا لي زامبورتاسيون اكثر من لي زيكسبورتاسيون. داكشي علاش الزيرو غيكون الوسط هنا 1 2 3 وهنا موان 1 موان 2 و موان 3. دابا في ليكزامان ناسيونال شنو كيعطيونا لي كيسيون اللي كيقدروا يكونوا كيقولوا لي تراسي لو كاري ماجيك. باش نتراسي هذا الكاري ماجيك ردوا معايا البال مزيان، درنا اون ابليكاسيون اللي غنقارنوا فيها المغرب مع تونس. شتي لما عمرك تراسيتي الكاري ماجيك غتتبع معايا مزيان بوغ بيان كومبروندر كومون تراسي هذا لو كاري ماجيك. غنبداو بالايكونومي ماروكان، عندها ان طو دو كروسونس ديال 3.5%. غنمشيو لو طو دو كروسونس غنحسبوا 1 2 3 وغادي نديروا واحد لو تري بحال هكا. المغرب عنده ان طو دو شوماج ديال 1.5%. غنمشيو 1 2 1 ونص غادي تكون هنا وغنديروا واحد لو تري بحال هكا. لو طو دانفلاسيون 3.1%، 0 1 2 3 3.1% تقريبا هنا. لو سولد كوميرسيال ناقص 1.8%، عندنا 0 موان 1.8 سي ان بو بري تقريبا هنا. ملي غيلقاو عندنا لي 4 تري غنليو بيناتهم غيعطيونا لو كاري ماجيك ماروكان وهذا، وغنكتبو هنا اكوتي ماروك. ومن بعد غنمشيو لا تونيزي. لا تونيزي عندها ان طو دو كرواسونس ديال 2%، دونك 2% هنا. عندها 4% في لو طو دو شوماج تقريبا هنا. عندها 1.4% في لو طو دانفلاسيون تقريبا غيكون هنا 1.4. شحال قلنا 1.4 صافي هنا بريسك. وعندها 2.5% في لو سولد كوميرسيال هنا. دونك كتلاحظوا هذه هي لا تونيزي وهذا هو المغرب. كتلاحظوا ان المغرب اكثر من لا تونيزي في لو طو دو كروسونس وفي لو طو دو شوماج. تونس حسن منا بيان سور elle est mieux, l'économie tunisienne est mieux que celle du Maroc فاش في لو سولد كوميرسيال وفي لو طو دانفلاسيون. ضروري ندير هذه المقارنات باش نجاوب على السؤال اللي من مورا هذا اللي هو كومونتي لو كاري ماجيك. دونك باش نكومونتيو لو كاري ماجيك سي تري سامبل. كنبداو نقولوا مع راسنا باش المغرب حسن لا تونيزي حسن في لو طو دو كروسونس وفي لو طو دو شوماج. باش تونس حسن من المغرب لا تونيزي حسن من المغرب بلو سولد كوميرسيال وبلو طو دانفلاسيون. نقدروا نجيو في الطابلو نديرو كومباريزون. طو دو كروسونس المغرب حسن، طو دو شوماج كنقارنوا المغرب حسن، ولكن طو دانفلاسيون تونس قل منا حسن، سولد كوميرسيال تونس حسن. دونك هنا المغرب وهنا تونس حسن. باش ندير اون كومباريزون تري سامبل كنجبدوا لي ستيلو ديالنا وكنكتبوا d'après la comparaison des deux carrés magiques on peut voir que l'économie marocaine
est mieux que l'économie tunisienne en ce qui concerne le taux de croissance et le taux de chômage. Le premier est 4%, 3,5% contre 2%. Et le deuxième, le taux de chômage, est 1,5% contre 4%. Darouri kan a'ta les chiffres. Par contre, l'économie tunisienne est mieux que l'économie marocaine en ce qui concerne le taux d'inflation. 3,1%, en fait 1,4% contre 3,1%. Et en ce qui concerne le solde commercial, 2,5% contre moins 1,8% en ce qui concerne le Maroc. يعني حنا في le commentaire سنوصفوا داكشي اللي كاين باش نقارنوا ما بين l'économie tunisienne و l'économie marocaine. Donc سالينا لا بارتي الاولى ديال لو كور ديال لا بوليتيك ايكونوميك اللي شفنا فيها نعاودوا لا ديفينيسيون les types de politique économique, l'évolution ديال le rôle de l'État ou la représentation ou le commentaire ديال le carré magique. خذوا السلوات ديالكم عاودوا هاد لا بارتي ونتلاقاو في اللايف. Économie facile.